يعتزم الرئيس الروسي بوتين القيام بزيارة رسمية إلى المغرب بعد مجموعة من الزيارات الخارجية خلال الأشهر الأخيرة، توجه فيها إلى السعودية والإمارات، في ظل إصدار المحكمة الجنائية الدولية مذكرة اعتقال بحقه بسبب جرائم حرب في أوكرانيا حسب ما يبدو من دلائل للمحكمة. وتسببت تلك المذكرة في حظر الرئيس الروسي خلال رحلاته الخارجية، وحدت بشكل كبير من جولاته ولقاءاته مع قادة الدول الأخرى. فهل سيتعرض الرئيس الروسي بوتين للاعتقال بالمغرب تنفيذا لقرار المحكمة الجنائية؟ الجواب هو لا، والسبب هو عدم عضوية المغرب في المحكمة الجنائية الدولية. فالمغرب وقع عام 2000 على معاهدة روما، التي بموجبها تم إنشاء المحكمة الجنائية الدولية، غير أن المملكة لم تصادق بعد على النظام الأساسي للمحكمة، بينما انضمت إليها دول أخرى في المنطقة كتونس. ولم يصادق المغرب على النظام الأساسي لتعارضه مع الحصانة التي يقرها الدستور لرؤساء الدول، وتعارضه مع مبادئ السيادة القضائية الوطنية، ومع مقتضيات العفو، وإضافة إلى المقتضيات الدستورية التي تطرح كمعيقات أمام تصديق المغرب على النظام الأساسي لروما. تطرح كذلك تحديات أخرى تتمحور في علاقاته الخارجية، وفي مقدمة ذلك علاقته بالولايات المتحدة، وبعدد من الدول العربية والإفريقية. وعودة للرئيس الروسي، فمنذ إصدار أمر الاعتقال، لم يغادر بوتين إلا لدول ليست أطرافا في المحكمة الجنائية الدولية، مثل الصين، بيلاروسيا، الإمارات والسعودية، في حين غاب بوتين عن قمة بريكس التي عقدت في منتصف أغسطس الماضي بجنوب أفريقيا، بعدما أعلنت الأخيرة أنها وبصفتها عضوة في المحكمة الجنائية الدولية ستكون مجبرة على تنفيذ مذكرة الاعتقال. فاتفق الرئيس الروسي مع نظيره الجنوب إفريقي على أن يمثل روسيا وزير خارجيتها في القمة.